بزيارة لشخص واحد بس. أنا مرته وبنتي. بس المريض طلب يشوف سام هلأ. لا تقلي بدك تروح على المستشفى. يمكن إذا عرفت شو هي الحقيقة تسامح. يا ناس، ضبوا ضبوا الأغراض بسرعة. زوجك وين راح يا بيريل؟ أنا ما بقى عندي زوج بعد هلا. أنا قصرت بحقك كثير منى. امرأة. بابا. يومياً 6:45 المساء على MTV.